مزمور 44 لقائد المغنيين لولاية قورح. نشيد. يا الله بودنا سمعنا، أبهاتنا بلغونا بعمل عملته بأيامهم، فأيام زمان أنت بإيدك شعوب تانية طرت وغرستهم، تعمل وحش لشعوب وتبعتهم، لأنه مش بسيفهم ملكوا الأرض ولا دراعهم أنقذهم، لكن إيدك اليمين ودراعك ونور وشك، لأنك رضيت عنهم. أنت هو الملك بتاعي يا الله، فأمر بإنقاذ يعقوب، بيك ننطح اللي بيضايقونا، باسمك ندوس اللي بيقوموا علينا، لأني على قوسي ما اتكلش وسيفي ما ينقذنيش، لأنك أنت أنقذتنا من اللي بيضايقونا وكسفت اللي بيكرهونا. بالله نفتخر اليوم كله واسمك نحمد من غير نهاية واقفة، لكنك رفضتنا وكسفتنا وما بتخرجش مع الجنود بتوعنا، ترجعنا للورع عن العدو واللي بيكرهونا نهبوا لنفسهم، خلتنا زي الضان أكل، شتتنا بين الشعوب التانية، بعت شعبك من غير فلوس وما كسبتش بتمنهم، تخلينا عار عند جيراننا، تهزيق وتريقة للي حوالينا، تخلينا مثل بين الشعوب، هز راس بين الشعوب التانية. اليوم كله الذل بتاعي قدامي وكسفة وشي غطتني من صوت اللي بيعير واللي بيشتم، من وش عدو واللي بينتقم، ده كله جه علينا وما نسنكش وما خلناش في العهد بتاعك، ما رجعش قلبنا لورا ولا مالت خطواتنا عن طريقك، لما هرستنا في مكان بنات قاوة وغطتنا بظل الموت. لو نسينا اسم إلهنا أو فردنا إيدينا لإله غريب، مش يفتش الله عن ده، لأنه هو يعرف المخفي في القلب، لأننا عشان خطرك اتقتلنا اليوم كله، اتحسبنا زي غنم للذبح. خد بالك ليه تنام يا رب، اصحى ما ترفضش من غير نهاية، ليه تخبي وشك وتنسى الذل بتاعنا والضيقة بتاعتنا، لأن نفوسنا موطية للتراب، لزقت بطننا في الأرض، قوم معونا لينا وفدينا عشان خاطر الرحمة بتاعتك.